اثيوبيا بتتصرف بشكل احادي، والواضح كده ان خطتها ما كانتش مجرد سد تطلع منه كهرباء، ووراه نوايا مخفيه بسببها باظ اكتر من 1100 فدان في اراضي طرح النيل. وطلعت قالت انا ماليش دعوه وماليش يد بالموضوع، بس مصر كانت عارفه ومخططه لكل حاجه. وفي الوقت اللي كله كان مستغرب ازاي بتبني نهر صناعي واحنا عندنا مشاكل مع اثيوبيا في الميه، النهارده وصل الرد. يا ترى ايه كواليس اللي بيحصل، ومصر حلت المشكله وعرفت نوايا اثيوبيا ازاي؟ تعالوا نعرف ايه الحكايه. اللي حصل في المنوفية مش مجرد فيضان عادي ولا وقعة موسمية بتتكرر كل سنة، احنا قدام مشهد صعب بجد. المية بهدلت أكتر من 1100 فدان من أراضي طرح النهر، الأراضي اللي كانت لسه مزروعة والبيوت اللي أهلها مشيوا فيها خطوة بخطوة اتحصرت بالكامل بالمية. وناس صحيوا من النوم لقوا زرعهم راح وبيوتهم ما فيهاش غير صوت المية بتخبط في الجدران. في قرى كاملة الأهالي بدأوا يتحركوا بالقوارب الصغيرة جوه بيوتهم مش في النيل، وده حصل كله في ليلة واحدة بس. الحكومة من ناحيتها كانت محذرة من أسابيع، وقالت صراحة إن الأراضي دي معرضة للغمر بسبب الفيضان اللي جاي من الهضبة الإثيوبية، وإن لازم الناس تخرج من مناطق طرح النهر. لكن ناس كتير مرضتش تسيب أرضها لأن ببساطة هي كل اللي بيملكوه. لكن اللي ما كانوش يعرفوه إن فتح بوابات سد النهضة من غير أي تنسيق هو اللي زود الفيضان بالشكل ده. إثيوبيا من ناحيتها ردت وقالت إن الفيضان ده ملوش علاقة بيهم، وإن السبب هو نهر النيل الأبيض مش الأزرق، وكأنها بتتنصل من أي مسؤولية، رغم إن مصر والسودان بقالهم سنين بينبهوا إن إدارة سد النهضة بشكل منفرد هتكون نتائجه كارثية، وده اللي حصل فعلا. لكن الأهم دلوقتي إحنا كدولة عملنا إيه وهنعمل إيه؟ وهنا بيجي الكلام عن مشروع النهر الجديد، المشروع اللي ناس كتير كانت شايفاه خيال ومستغربة ليه وإزاي مصر بتبنيه في الوقت اللي عندنا فيه مشاكل مع إثيوبيا. لكن دلوقتي بقى هو الرد الفعلي الوحيد اللي يطمنا ان في خطة واضحة ومشروع كبير هيفرق في مستقبل البلد المائي. النهر الجديد ببساطة هو شريان مائي جديد بيمتد لأكتر من 170 كيلومتر، بياخد المياه المعالجة من محطات زي بحر البقر والمحسمة ويوصلها للدلتا الجديدة ولحد مناطق زي الشيخ زايد و6 أكتوبر. المشروع ده مش مجرد نقل مياه، ده إعادة رسم للخريطة الزراعية والعمرانية لمصر، ونقدر نزود فيها الرقعة الزراعية وننقل السكان لمناطق جديدة ونقلل الضغط عن الدلتا القديمة اللي بقت مهددة بالملوحة والتغيرات المناخية. والأهم إن المشروع ده مش شغال على النظام القديم، لا ده كله بيعتمد على شبكات ري حديثة ومحطات رفع عملاقة وتكنولوجيا ذكية بتحافظ على كل نقطة مياه. يعني اللي كان بيضيع زمان من المياه في التربة والتبخر النهاردة بيتحسب ويتحافظ عليه بعقل. الدولة دلوقتي مش بتتعامل مع أزمة لحظية، لا دي بتشتغل على خطة طويلة المدى هدفها نحافظ على كل نقطة مية وما نكونش تحت تصرفات أي طرف خارجي مهما كان. المشروع ده هو رسالة للعالم كله إن مصر واخدة موضوع المية على محمل الجد، وإن الحل مش في الشكوى لكن في الفعل والتخطيط والشغل الحقيقي على الأرض. إحنا قدام تحدي كبير، مناخ متقلب، سد بيتفتح ويتقفل من غير سابق إنذار، أراضي بتغرق وناس بتتضرر، بس في نفس الوقت إحنا بنرد بمشروع أكبر من كل ده، مشروع بيقول للعالم كله إن مصر مش هتستنى المياه تيجي من بره، مصر قررت تخلق نهرها بنفسها. النهر الجديد مش مجرد مشروع، ده أمل وقصة بقاء وهندسة عبقرية بتحط حجر أساس لمرحلة جديدة في تاريخ مصر المائي. واللي حصل في المنوفية ممكن يكون وجع، لكنه كمان كان جرس إنذار خلانا نبص لقدام أسرع ونفكر بعقل ونتحرك بخطوات ثابتة، وده بالظبط اللي بيحصل دلوقتي.